السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة سداسية باستخدام بقايا الخيوط مكونة من سطرين لتكوين مفرش سرير أو بطانية بيبي أو شال مستطيل أو كوفية أو بلوزة أو كارديجان أو شنطة أو أي حاجة إحنا حابين نكونها. أتمنى فكرة النهاردة تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. بسم الله الرحمن الرحيم. بنستخدم بقايا الخيوط. هستخدم معاكم خيط صوف متوسط السمك زي ما احنا شايفين مع إبرة رقم 3.5 ملم. تقدري تستخدمي بقايا الخيوط اللي بتكون طولها يعني أطولها قصيرة، لأن طبعا القطعة بتاعتنا مكونة من سطرين وصغيرين جدا، وهشرح معاكم كمان طريقة التشبيك. بسم الله الرحمن الرحيم. بنبتدي نكون دائرة سحرية. بسيب مسافة من الخيط وعلى 2 من الأصابع، هلف الخيط وارجع للخلف واجي تاني للأمام. بجيب الخيط مش جنب بعضه، لا عكس بعضه بشكل حرف الإكس، وارجع من نفس المكان للخلف. هلف في ايدي الناحية التانية، تكون عندي هنا حلقتين. بنزل تحت الحلقة الأولى وبسحب الحلقة التانية من تحتها، وبلف الخيط بلف ايدي الناحية التانية، وواحدة واحدة بسحب الخيط من على ايدي. بتأكد ان طرفين الخيط داخل الدائرة السحرية. خيط البداية بنحافظ عليه يقفل لنا الدائرة السحرية في النهاية، اما خيط اللي هو متصل بالشلة ببتدي ارفعه على ايدي عشان اشتغل. ببتدي اشتغل في البداية 6 غرزة كلاستر. بعد كل غرزة فيهم بشتغل سلسلتين، وكل غرزة كلاستر مكونة من 2 عمود بلف، 1 2 سلسلة، ومش هعتبرهم معايا اي حاجة من العدد، هعتبرهم بس مجرد سلاسل ارتفاع توصلني لارتفاع مقارب للغرزة اللي هشتغلها، وهي طبعا بنشتغل بغرزة العمود في غرزة الكلاستر. ببتدي معايا على الابرة حلقة، بلف الخيط مرة واحدة بقى معايا حلقتين، بدخل فراغي داخل الدائرة، اسحب الخيط واخرج معايا كده 1 2 3. هسحب الخيط واخرج من حلقتين واخلي ايه الحلقة الاخيرة بالاضافة للحلقة الاساسية معايا على الابرة. تاني عمود بلف الخيط، بدخل اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج بس من حلقتين، واخلي الحلقة الاخيرة كده معايا 3 حلقات. هسحب الخيط واخرج منهم هما التلاتة، وهاخد سلسلتين مسافة 1 2 زي ما احنا ايه شايفين بالشكل ده. نرجع تاني نكرر. طيب انا يا رندا مش عارفة اشتغل والدائرة السحرية واسعة شوية، شدي خيط البداية ضيقية مش هيحصل اي حاجة. هلف الخيط، بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقة الاخيرة. تاني مرة بلف الخيط، بدخل الدائرة، اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقتين، واخلي الحلقة الأخيرة معايا الحلقة الأساسية وحلقتين العمودين اللي اشتغلناهم لغاية نصهم. بسحب ال3 حلقات من على الإبرة وباخد سلسلتين مسافة 1 2، وبكرر دوت لغاية ما بيكون معايا 6 غرزة كلاستر. طيب يا رنا، في بديل للشكل ده؟ في بديل للشكل ده. بدل ما تشتغليها غرزة كلاستر اشتغلي عمودين سلسلتين عمودين سلسلتين لغاية ما تكرري ده 6 مرات. في نهاية السطر بيكون معاكي 6 مجموعات، اما انك تشتغلي عمودين او انك تشتغلي غرزة كلاستر مكونة من عمودين، لكن طبعا هو الاساس في وحدتنا النهاردة هي غرزة الكلاستر من عمودين. ده 1 2 3 4 5 6 وسلسلتين ما بين كل غرزة كلاستر. ابتدي بقى اشد خيط البداية واقفل الدائرة السحرية. الخيوط دي في النهاية بلضمها بإبرة التنظيف، وابتدي ايه اقصها، بسيب منها مسافة طويلة واقص، بعد كده بنضف بإبرة التنظيف. بنروح لأول غرزة اشتغلناها، بدخل اسحب الخيط، اخرج من تحت حرف الفي ليها ومن تحت الحلقة اللي عندي الابرة بغرزة منزلقة، وابتدي اضيف اللون الجديد. بسيب مسافة بسيطة من الخيط وابتدي الف الخيط على الهواء بالشكل ده، وابتدي اسحب الخيط واخرج من الحلقة دي، وبعد كده بشد خيط البداية بقفل عقدة البداية، بسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقة الموجودة عندي. نسحب كل اطراف الخيوط معانا في الخلف واحنا ايه بنشتغل. همشي بمنزلقة لغاية السلسلتين، ما بشتغلش فوق غرزة الكلاستر نهائي. طيب ببتدي اشتغل ايه فوق كل سلسلتين؟ بشتغل عمودين سلسلتين عمودين، برتفع سلسلتين، وزي ما قلنا مع بعض هم مجرد سلاسل ارتفاع مش معايا من العدد. ابتدي الف الخيط، بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج معاكي 3 حلقات. هسحب الخيط واخرج من 2، اتبقوا 2 هسحب الخيط واخرج منهم، لانك هنا بشتغل العمود لغايه اخره. 2 1 2 سلسله، وكمان مره 1 2. ممكن نستبدل غرزة العمود بغرزة نصف عمود، يعني زي ما انتوا حابين. طول الغرزة اللي فوق دي ممكن نقصرها مش هيحصل اي حاجة. هنبتدي ندخل في الفراغ اللي فيه سلسلتين اللي بعده. طبعا الكلاستر اللي تحت انا بتجاهلها تماما. عمودين سلسلتين عمودين، 1 2 1 2، وكمان ايه عمودين 1 2، وبكرر فوق كل سلسلتين بشتغل عمودين سلسلتين عمودين لغاية ما بخلص الشكل بتاعي كله.
رجعت لكم تاني كده في نهاية السطر، بروح لأول غرزة عمود اشتغلتها وبقفل بغرزة منزلقة، وبسحب الخيط عندي من الحلقة اللي عندي على الإبرة، وبسحبه كمان من أول غرزة عندي للخلف. ابتدي بقى ايه انضفه داخل الشغل كله، ان احنا بنسحب من تحت الغرز بتاعتنا الخيوط الزيادة، وبعد كده بقصقص كل الخيوط الزيادة. الشكل ده بتكون دي وحدتنا. طيب تعالوا نكون بس عكس اللونين، تمام؟ بنفس اللونين بس العكس. هنبتدي نكون نفس الوحدة، بس هوريكم ازاي نشتغل عمودين بقى ايه بدل غرزة الكلاستر. بنكون دائرة سحرية، سلسلتين، واشتغل عمودين، بس عمودين كاملين، 1 2 سلسلتين، 1 2 كمان عمودين، دي المجموعة رقم 2 1 2 سلسلتين وعمودين، سلسلتين عمودين سلسلتين، لغاية ما بكمل 1 2 3 4 5 6. بس بدل ما بشتغل كلاستر بشتغل غرز عمود بلف. كده بنكون وصلنا ل6 مجموعات، 1 2 3 4 5 6. بشد خيط البداية، بقفل الدائرة السحرية، وبروح لأول عمود اشتغلته، وبضيف معاه كمان خيط البداية على الإبرة، واقفل بغرزة منزلقة سليب ستيتش. طيب انا محتاجة اغير اللون، بمشي كمان بمنزلقة لغاية الغرزة اللي جاية، لان انا عندي هنا غرزتين بتعامل معاهم مش غرزة واحدة بس. تمام؟ الكلاستر الفرق بينها وبين الغرزتين ان انا هنا بتعامل فوق غرزة واحدة بس. ابتدي اجيب الخيط الجديد واقفل عقدة بداية، واسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقة اللي عندي على الابرة، واسحب كل اطراف الخيوط لغاية السلسلتين، وامشي لغاية السلسلتين بمنزلقة سليب ستيتش. وهنا بقى هبتدي اكون زي تحت بالظبط، عمودين سلسلتين عمودين. في بدايتك بترتفع سلسلتين، وزي ما قلنا مع بعض انا ممكن استبدل غرزة العمود بغرزة اكبر او غرزة اقل زي ما احنا حابين، على حسب اطوال الغرزة اللي انت حابة تشتغليها. ده 1 2 1 2 كمان مرة، 1 2 زي ما احنا شايفين. وبكرر السطر بتاعي كله، هلف الخيط على الابرة، بدخل الفراغ اللي بعده، عمودين سلسلتين عمودين، وهكذا. هوريكم ان مش هيحصل فرق خالص ما بين غرزة الكلاستر واستخدام العمودين. كده 1 2 1 2 سلسلة، وكمان مرة 1 2. بصوا يا بنات دلوقتي اهو الشكل هنا والشكل هنا، مش هتحسوا بفرق خالص، هتحسوا ان نفس النتيجة، مع اختلاف طبعا طريقة العمل، ومش هيلاحظ الاختلاف غير طبعا البنات المحترفات او اللي هتدقق جدا في شكل الوحدة. بكمل بقى الوحدة بتاعتي وارجع لكم نشبك مع بعض. رجعت لكم تاني في نهاية السطر زي ما احنا شايفين. بص حتى لما اشتغلت الوحدة كلها الاختلاف يعني مش باين. يعني بصوا زي ما احنا قلنا مع بعض، لو انت دققتي هتحسي ان هي نفس الطريقة. تمام؟ لكن بتشتغلي بالطريقة اللي تريحك، اللي تكون سهلة عليكي. بنمشي بمنزلقة، نقفل فوق اول غرزة زي ما احنا شايفين. طيب عايزين نشوف طريقة التشبيك مع بعض. همشي بمنزلقة كمان لغاية الغرزة اللي جاية. طيب انا لما ببتدي بشبك ايه يا بنات؟ على ظهر الشغل. نجيب ظهر الشغل مش وشه. طالما هنشبك بطريقة المنزلقة، وطريقة تشبيكنا بتكون بغرزة المنزلقة، هنشبك على ايه؟ ظهر الشغل. بدخل تحت الزاوية دي وتحت الزاوية دي، وهقفل كمان بغرزة منزلقة. هرتفع سلسلة. هي طبعا غرزة المنزلقة ملهاش ارتفاعات او اي حاجة، تمام؟ لكن علشان اعرف اشتغل وانا ماشية مرتاحة لازم يكون عندي سلسلة الارتفاع دي. بشوف اول غرزة موجودة عندي، طبعا انا عندي 4 غرز، 1 2 3 4. فوق الغرز دي شايفين بقى حرف الفي، لكل غرزة فيهم فيها حلقة امامية وحلقة خلفية، فرونت لوب والباك لوب. لما باجي اشبك على باستخدام غرزة المنزلق، بدخل في الحلقة الامامية. ده طبعا بالنسبة للوش اللي انا فيه. انا لو قلبت الوش الشغل بتكون دي الامامية الفرونت لوب ودي الباك لوب، لكن انا لما بجيب الوش الناحية دي بتكون الفرونت لوب ودي الباك لوب بالنسبة لي وانا شغالة. تمام؟ بنزل تحت الحلقة الامامية بالنسبة للوحدة دي الفرونت لوب، وبروح للوحدة اللي ورا، بسيب الامامية واروح للخلفية اللي هي الباك لوب. ادخل يبقى خدت الحلقتين دول من الوحدتين، حلقة امامية مع حلقة خلفية، وبسحب الخيط واخرج من تحت الحلقتين ومن تحت الحلقة اللي عندي على الابرة. تاني بكرر الحلقة الامامية اللي قدام وشي على طول الفرونت لوب، وفي الخلف بسيب الامامية بروح للخلفية
الباك لوب اسحب الخيط واخرج من تحتهم تحت الحلقة اللي عندي على الابرة. امامي فرونت لوب مع باك لوب، حلقة خلفية، وبسحب بغرزة منزلقة. التشبيك بيكون بلون من الالوان اللي احنا شغالين بيها يا بنات، تمام، لغاية ما بوصل لمكان الزاوية تاني، وبسحب الخيط بالشكل ده زي ما احنا شايفين. بتكون دي طبعا وحدتنا النهاردة زي ما احنا شايفينها، وحدة من اسهل الوحدات، وفعلا حرفيا تقدري تستخدمي بقايا الخيوط. وبصوا حتى لو احنا بنشتغل بلونين بس ممكن تدي اختلاف زي ما احنا عملنا، ان انا ابتديت هنا بالازرق وبعد كده اللون اللي هو الاحمر، رجعت هنا اشتغلت احمر وبعد كده الازرق، يعني وهكذا. تبتدي تشتغلي بكل الالوان المتاحة عندك المتوفرة، وتقدري تكوني منها منتجات جميلة جدا ومميزة. بكده بنكون وصلنا لنهاية فكرتنا النهاردة. اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. فضل الله يسامر. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد، وتنسوش كمان تتابعوا صفحتنا على الفيسبوك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.